بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم غالياتي في فيديو جديد. ما تنساوش الصلاة والسلام على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. كراكم ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشاهدوا في هذا الفيديو ولا اي فيديو من فيديوهاتي. بسم الله بديت وعلى النبي صليت. اليوم جبت لكم زوج وصفات تاع هذا الوقت، خضرة تاع هذا الوقت وبنينه واكسبريس كيما والفتو زوارخ بكل صدق ومصداقيه. بسم الله. عندي سفرجل. الاولى درت لكم طاجين سفرجل اكسبريس يوجد لك في 10 دقائق، وجبت لكم البسباس. الاولى نبداو بالسفرجل. عندنا 3 حبات سفرجل نقيتهم وقطعتهم بهذا الشكل، وجبت هنايا la cocotte ويكون عندك كوكوطه، وهنا عندي شوية حرور، عود قرفه، normalement ما يصيرش العود، درت شوية قرفه، العرق الابيض، وديري نجمه الارض والكبابه. وهنايا عندي الرند، وعندي مغرف تاع مارغرين تكون bien bombée، وهنايا كاس معمر تاع الزبيب. الزبيب يكون منفخته من قبل. وهنايا جبت لكم مقادير مضبوطة حتى الماء وشحال ديروا الماء وشحال تخلوه في الغاز. المهم ديرت 3 حبات تاع السفرجل نتاعي هكا اللي نقيتهم ودرتهم في هذا الشكل. نزيدو الكاس تاع الزبيب، ونزيدو التوابل اللي قلت لكم عليهم، نزيدو المغرف تاع المارغرين، ونديرو شوية، نديرو الماء ماشي الماء زعفران، نديرو الماء نديرو 2 كيسان نيشان. الكاس اللي عبرنا به الزبيب نعبرو به الماء هايا. ومن بعد ندير شوية زعفران باش تعطيني هذيك la couleur. هذا الطاجين يشد لك يا ربي 10 دقائق في النار. شاد ديريه فوق النار. كنا نرفده هنا دروك ونديرها فوق النار ولا فوق النار، ونخليه قد ما تذوب لي هذيك المارغرين نقفل عليه. مور ما تصفر لي الصفاره تاع la cocotte نعد 10 دقائق ونحل عليه. شوفوا 10 دقائق وحليت عليه، شوفوا بسيبسه زبدة زبدة هذاك السفرجل زبدة. المقادير تاع السكر، العبر اللي عبرنا به الماء عبرنا به الزبيب نجيبه نعبر به السكر. كاس نيشان ديريه تاع سكر، ونعاود نرجعها في النار. هنايا درت la vanille، انا ندير كي تاع بكري ندير la vanille. هنا نتوما الا بغيتو ديروا مازهر ديروا مازهر، انا ندير la vanille. درت la vanille surtout هذه تاع الميزان يجي فيها ريحه شابه، ولا عندك السائلة ديري سائله. رجعها في النار تكتك لي حوالي 5 دقائق، ونديريسيها هنايا في ال plat طبسي تاعي. وها هي لا بسم الله ما شاء الله. شوفوا la couleur تاع المرقه تاعها كي صفرة وشابه. المهم تشهي وشهيتكم في الجنة. وسمحوا لي surtout الصايمين، على بالي بلي هذا وقت الصيام يا حبيبتي، لا فيك جدين غير نوضي صومي. لو كنا ننتقلوا للطاجين الزاوج. هنا بغيت ندير طاجين شباب وشباب والشتوي وتخليه يتكتك في غرده تاع البسباس. عندي la viande hachée قلعت كمية، درت لها البصل، درت لها الحرور، درت لها شوية سكنجبير، ودرت لها شوية قرفه وشوية ملح. ولا عندك المعدنوس ديري المعدنوس، انا ما كاش عندي المعدنوس اليوم. المهم وتدريسيها مليح وتخليها على جهة. تجي هنايا للطاجين تاع الطين. هاد الطاجين تاع الطين ندير لها الزيت وندير لها البصله. هنا الا كان عندك des morceaux تاع اللحم ديري morceaux تاع اللحم في هذه المرحلة. كان عندك الدجاج ديري الدجاج. انا ما كان عندي لا دجاج لا لحم، كان عندي غير viande hachée، قلت نسلك روحي بال viande hachée. هنايا راني نطحن في حبه جومبو. الا بتبغي الجومبو ديري كيما انا، ما تبغيش الجومبو ديري الملح مع les épices، سكنجبير والحرور والقرفه وشوية ملح. انا درت حبه جومبو. هنايا نبدا نسقم ندريسي في ال plat تاعي، نسقم في الطاجين تاعي بالخضره. ندير وحده بطاطا وحده بسباس. كون غير حنا الكبار نديرو غير البسباس، من اطفال راكم عارفينهم يكون الحياة يبغوا فيها البطاطا. صافي درته للاطفال هذوك الحبيبات تاع البطاطا. هنا ما كانش عندي كمية كبيرة تاع بسباس، على هادي كان عندي زوج صغيرين وزدت معاها البسباس. ها هي لا صافي. هذا طاجين بسباس بالجلبانه. الا ما تبغيش تزيدي البطاطا، ديري غير البسباس فيه كيما هكا، ومن بعد زيدي فوقه الجلبانه. هنا بغيت ندير الملح لل viande hachée، ما صتها كمل لي، رحت جبت شكاره جديدة حليتها وجيت درتها هنا ال viande hachée. هنايا تطحنيها، تعجنيها مليح هذيك مع البصل و les épices، ومن بعد ديريه كرات كرات وتجيبيه ديريه هنايا بين كل حبه بطاطا وبسباس ندير viande hachée. يا ربي، كمية تاع 20,000 viande hachée راه يدير لك هذا الطاجين، ولا poulet haché، ولا ما كاش قلت لك ديري طرف اللحم ولا طرف دجاج من تحت وديري عليها الخضرة من الفوق، خاطر نعرفوا بلي الخضرة طيب بالخف واللحم هو اللي يشد الطياب. نبدا ندير كاع هنا هكا صرودور حتى تكمل لي ديك الكميه. انا يجيب لي كمية هكا تاع 100 mille ولا نقسمها على 3 على 4. كيما اليوم قسمتها على 4 ودسيت زوج اقسام، درتهم في ال papier film ودرتهم في congélateur، وزوج واحد اخرين، وحده خدمت بها هذا الطاجين وحده خدمت بها طاجين واحد اخر. هاي حتى نكملوا هذه المرحله. هنا ما ديريش الماء بزاف، هاي راه تروحي تجيبي ربع كاس ما، ربع كاس ما، وتحلي فيه هادوك les épices تاوعك. ها هي الجلبان نديرها من الفوق خاطر نعرفوا الجلبان يطيب بالخف. ولا عندك ديال الجلبان هذاك العاصي، روحي فورية وديري له مغرف سكر وجيبيه كوبيه، صاي فهمتوني. ولا عندك داك الجلبان الطري كيما هكا، لا ديريه من الفوق. هنا اللي قلنا نحلو غاية هذوك les épices وحبه الجومبو في الربع تاع الكاس تاع الماء تاعنا. هنا لو بغيتي تزيدي حبه طوماطيس، قطعي حبه طوماطيس ديريها من الفوق. انا ما نبغيش، نبغي الطاجين تاعي يجي ابيض مرقتو بيضة، ما نبغيهش مش عارفه البسباس، نبغيه مرقتو بيضة. هو مهم هذا هو الطاجين تاعي واجد. ديريه في النار المتوسطه، ديريه في النار المتوسطة ونقصي له كاع. شوفي انا دالي واحد زوج سوايع، نقصي له كاع وخليه. من تنوضي الصباح تشربي القهوة ديريه، ولا بديريه للعشاء. انا تامنوا رميتها مع الفطور وخليته للعشاء هكا باش نتهنى منه، باش نتهنى من العشاء. نقعدوش نخمو كل يوم شنديرو فطور شنديرو عشا شنديرو فطور شنديرو عشا. شوفوا بسم الله ما شاء الله، بعد ما طاب لي الطاجين تاعي كي جا شهي وشهيتكم في الجنة وبنين وحلو سكر سكر، والله لا حلو سكر. وهذه هي غاليتي، ما عليا نودعكم ونقول لكم تبقوا على خير الى فيديو اخر. تهلاو في الناس اللي تبغوها وتبغيكم.